اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته وصحبه أجمعين. عسلامة البنات، لاباس عليكم؟ إن شاء الله نهاركم زين. واليوم نهير حبيت نودكم بعصير بنين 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 مش normal، حبيت نودكم بيه. ال recette هذيا عجبتني برشا، جربتها وبقيت نعاود فيها. غاديك عملت عصير قارص concentré، بردته بالكدا بالكدا، وحطيت fraise كنجلته والبطيخ كنجلتهم في ال congelé كهو، باتوا الحق ليلة كاملة في ال congelé ياك هاو، عملتهم في ورحيتهم. شو نقول لكم، راهي الطعمة مش عادية بالكل. بالعمل الوقت اللي الصغار يشربوا يسخيلوا مانجا مع ال fraise. قلت نودكم بيه العصير هذا في هالايامات السخونة والكل. وفما بالنسبة لي انا ما عملتش سكر خاطر البطيخة حلو، وال concentré بتاع القارص الحق عملت فيه شوية سكر، معناتها كان جلته بشوية سكر باش ما يبسليش برشا. لهنا نوري فيكم كيفاش رحيته وكل، ومن بعد باش نزيدو شوية ماء. الحق ماء السبالة ما يتحطش مع العصير، صبيت ماء صافية. نحيت الصوت علاش؟ على صوت الرحايا، صوتها قوي برشا، هذاك علاش. في هالايامات هذه السخونة وكل، والله يصلح عصير بارد يهبل وبنين ومنعش وفيه برشا طاقة، والصغيرات يشربوه حتى اللي ما يحبوش ياكلوا البطيخ هكاكا براج تنجم تعملوا. الحقيقة راجلي دبر عليه، قال لي علاش ما تعملش الدلاع مع ال fraise؟ الدلاع يا خيتي قوي، البنات حنحسه قوي معناتها بالنسبة للصغار، فهمتني، قوي على كلاويهم كي يبدا عصير. لهنا جبت ال glaçon من الفريجدير، زد حطيته هو بارد وكله، زدته هذاك باش نحكي لكم عالمي نودكم بيه يهبل. البطيخ هذاك اللي احرش من برا و orangé من داخل، نكهته مع ال fraise والله ما نعرفش، يمكن انا يمكن اما على حسب هكا كل الصغار وكل قالوا لي يا ماما طعم تدخل مانجا مع ال fraise. وانتي وذوقك معناتها، شوف على حكاية السكر وكل. حاسيلو البنات، نخليكم مع العصير نودكم بيه بإذن الله، إن شاء الله تعملوه وتدعيوا لي دعوة خير. خلوا اللي غير مننا يجي ويعمل زينا من غير ما يغلي يقل ويضربنا في ظهرنا، خلوه يجي في وشنا لو عنده حاجة يقول لنا، وبلاش بقى شغل قالولنا كفاية كلام عننا. حبيت نبدل لكم الجو شوية بغنية هكا مفرحة ونضحكوا ونتفرهدوا، جو صيافي، جو هكا غناء وتبديل ونبدلوا ساعة بساعة، شوفوا محلاه وكل. نودكم بالغناية هذه عجبتني الحق. هيا نبقيكم على خير وبالسلامة البنات، شاهية طيبة.